خوتي قال لك عطاني l'adresse تاع الموطوات، الحانوت الكبير تاع الموطوات كاع هنايا في parce que هذا كان يدير 449 رجعوه 325. هنا كاين خاوتي قلت لكم كاين واحد المدينة كبيرة واسمها فالدكيرش. كاين هذه الهارلي دافيدسون، دوكا يقول لي شحال السومه. الموطوات خاطيني خاوتي. هذا ال pneu، هذا شوف تاع ال pneu كيفاش داير. Pusht sie normal, Lichte? Die? Ja. 18.000. Für 15.000 gibt es sie her. Okay. هما هاك تشوفوا حانوت خادم قد الدنيا فيه الملايين تاع الملايين ولا الملاير بدراهم الجزائر، دايرين فيه خدام واحد. هذا parce que هذا كان يدير 449 رجعوه 305. Also es gibt auch Klamotten, ja? Teig Waldkirch. Waldkirch. Schon 30 Jahre machen die nur Die große, ja. Große. Nur. هذا ال pneu، هذا شوف تاع ال pneu كيفاش داير. هنا كاين خاوتي قلت لكم كاين واحد المدينة كبيرة واسمها فالدكيرش. Vielen Dank, ja. Tschüss. Teig Waldkirch. Waldkirch. Schon 30 Jahre machen die nur Die große, ja. Große. Nur. مرحبا بكم في قناة محمد آدم. جينا لكم نهار واحد آخر. شوفوا الشتا كيفاش راهي برا، وجيت على جال الموطوات اللي كاين اللي وصاوني. كاين هذه الهارلي دافيدسون، دوكا يقولوا شحال السومه. الموطوات خاطيني خاوتي شوية هكذا ونكمل لكم. هذا خلاني نصور، parce que كاين اللي ما يخليكش تصور، راكو فاهمين خاوتي. هيا شوية هكذا نكمل لكم الفيديو. المهم اشترك في القناة وفعل الجرس باش يوصلك كل فيديو جديد، ودير like وتعليق شباب، ربي يحفظك. وشوفوا واش راكو حابين نتوما، كاش ما خصكم، كاش ما ندير لخاوتي فيديو على جالكم. صحة خاوتي، هيا ومن بعد ان شاء الله عدنا ليكم. هذو تاع la course. بصح ما فيهمش les prix، لازم دايما تولي ليه وتقول له ال prix شحال. A few moments later. Okay. Das pusht sie normal, Lichte? Die? Ja. 18.000. Für 15.000 gibt es sie her. Okay. Ich nur filmen, weil, wissen Sie, ich mache ein Video für meinen Freund, weil ja. Der will alle Preise und so. Ah ja, okay. Aber, Preis, 15 hat schönes Blau. Aber gibt's nur eine? Nur die eine da jetzt. Und die andere. Und gibt's andere Harley auch, oder? Nee, Harley habe ich nicht hier. Nur hier, ja, okay. Harley habe ich nicht. Also. Oder gut. Okay, vielen Dank, ja. Ich kann das nehmen, ja? Ja, ja, ich schreibe es. Okay. 15. 15.000. Kann man noch okay, länger, ne? Okay, ja. Nur Bilder machen. Weil gibt es eine Gruppe, ich weiß nicht, vielleicht kommt Nächste Woche oder. Ah, okay. Okay. Also ich kann das. Okay. Vielen Dank, ja. Dankeschön, sehr nett. خاوتي هم قال لكم هامليك les prix اللي كتبوه منا. Vielen Dank, ja, sowas. Ja, ist sehr gut. Dankeschön, sehr nett. خاوتي هذه هاي لك 15,000 اورو. قال لك ونقدر نقص لك اذا تحب. دوكا خاوتي انا ما نقدرش، ما على باليش كيف، انا ما نعرفش الموطوات. دوكا عطاني هذا، عطاني. Bitte? Nein, nein, ist sehr gut, gut, sehr gut. Ich will nur ein bisschen filmen und da. Vielen Dank, ja. Sehr nett. قلت لكم خاوتي هذو يبيعوا الموطوات، ما عندوش هارلي دافيدسون، عنده غير هذه. يا رسول الله، وراه دوكا بحط الباجة. كاين بزاف خاوتي les prix 9000 ب10,000. المهم خاوتي هذه 15,000 ويساعدكم. كاينه هذه والله ما على بالي، لازم قلت لكم لازم ديما تولي لي. هما دايرينها هكذا، هما هاك تشوفوا حانوت خادم قد الدنيا فيه الملايين تاع الملايين ولا الملاير بدراهم الجزائر، دايرين فيه خدام واحد وكاميرا والسلام عليكم. فاهمين خاوتي؟ برك حبيت ندير لكم هذا الفيديو باش كنا دوكا قلت له نولي لك السمانه الجايه، وما تقولوش هكذا عمرك لا تصور. Parce que كاين بزاف خاوتنا شفناهم في، كاين بزاف خاوتي نتبعهم انا من دبي، من بلدان واحد اخرين تاع عرب ومنا، يدخل يصور direct ويقعد غير يضحك. حنا في الالمان ممنوع تدخل تصور، يقول لك واش راك تصور. Déjà اذا ما عيطلكش البابك اللي هو بلا ما نقولوا اسمو، راكو فاهمين خاوتي؟ هاوليك هادو هنايا. المهم خاوتي كاين اللي دوموندوني موطوات، هامليك، وان شاء الله نروح لكاش حانوت واحد اخر. هاو ال casque هذا، ال casque هذا كان يدير 449، رجعوه 325. ومن les Vespa كاين موطوات صغيورين، كاين les Vespa منا. اللبسة هذه هي اللي كاين. Also es gibt auch Klamotten, ja? Die Klamotten hier. Bitte? Ach so, nicht viel. Ich war letzte Woche in Freiburg. Ich war letzte Woche in Freiburg und sie hat mir gegeben die Adresse hier in La. Ah, okay. Ja, gibt's viele Klamotten dort. Ist Motothek Waldkirch. Waldkirch. Schon 30 Jahre machen die nur die große, ja. Große, nur Klamotten. Okay. Ja, das ist das Beste. Vielen Dank, ja. Waldkirch. Waldkirch. Und die ist die Max, oder? Nee. Die Peugeot. Nee, das ist Peugeot Pulsion, das ist neue. Peugeot Pulsion. Ja, weil ich habe keine Ahnung, wie. هذا ال pneu، هذا شوف تاع ال pneu كيفاش داير. قال لكم خاوتي هنايا كاين واحد المدينة هنا خاوتي les casques 269 200، هاي vélo مع هالبيع. هالك هنايا كاسك طاب 3، هذه ب5. هنا كاين خاوتي قلت لكم كاين واحد المدينة كبيرة واسمها فالدكيرش، هي اللي فيها كلش. En tout cas السلام عليكم، تهلاو في روحتكم، à la prochaine. Ja, gibt's die Adresse, oder? Ja, genau. Motothek Waldkirch, Köln, ist an der Hauptstraße. Okay. Können Sie mitnehmen. Okay, vielen Dank. Vielen Dank, sehr nett, ja? Also, machen Sie gut, schönen Tag noch. Und tschüss. Dankeschön. Vielen Dank, ja? Danke. Tschüss. خاوتي خواتاتي، خلاني مسكين نصور ناس ملاح. الشتا راهي دايره، الشتا راهي كاينه، ماشي دايره حاله. صبر ندير قلمونه. عليك منا خاوتي. المهم باش ما نطولوش الفيديو باك ندخل الطوموبيل parce que راهي شامخه الدعوه يا ربي. خوتي قال لك عطاني l'adresse تاع الموطوات، الحانوت الكبير تاع الموطوات كاع هنايا في ال secteur هنايا. ان شاء الله ندير نهار ونروح له ان شاء الله اذا حب ربي. المهم شنو نقول لكم، تهلاو في روحتكم والى فيديو اخر باش ما نطولوش. وهذه هي، اشتركوا في القناه، تضرب بال like، والسلام عليكم، تلاقوا في الخير ان شاء الله. السلام عليكم.